السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه ديالي. نتمنىكم تكونوا بافضل الاحوال وبصحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم هاد المليويات في الفران معمرين بواحد الحشوه اللي سهله وبنينه بنينه بنينه بزاف ومكيوين وبساطين في التحضير ديالهم. نوجدهم بحال هكايا الكوتي او على غفله. خليكم معايا في الفيديو باش نشوفوا الوصفه وشوفوا الطريقه ديال التحضير. الا ما كنتوش مشتركين عندي في القناه يلا اشتركوا دابا اشتركوا ليا في القناه وديروا واحد اللايك الا عجبكم الفيديو، ولا ما عجبكمش ما ديروش ديسلايك وما ديروش اللايك ما ديروا حتى حاجه. المهم خليكم معايا في الفيديو باش نشوفوا الوصفه ديالنا. لهاد الحشوه هادي باش غنعمروا المليويات ديالنا غادي نحتاجوا الفلفله والبصله، شويه ديال الربيع وشويه ديال الزيتون مقطع. بالنسبه للكميه فكل واحد يدير على حسب الكميه ديالو. انا هنا غير بوحديتي وبنيتي صغيره، دونك درت غير فلفله وحده وبصله وحده وشويه ديال الربيع وشويه ديال الزيتون بارك علينا. بالنسبه للتوابل غادي نديرو مليحه، غادي نديرو كمون، غادي نديرو الزنجبير، وغادي نديرو شويه ديال التحميره وزيت العود باش غادي نشحروهم. غادي نحطوهم فوق البوطه يتشحروا مزيانين وعاد غادي نزيدو لهم شويه ديال الكفته. ديك الساعه كيبقى لكم الاختيار، سواء ديروا معاهم الكفته يعني اللحم المفروم، اولا ديروا معاهم الدجاج اولا لا دند اولا حتى بلي كروفيت كيجيو زوينين، ولا بغيتو كاع ما ديروش حتى حاجه من هادو ديروا معاهم شعريه فيرميسيل حتى هي كتجي زوينه. المهم انا عطيتكم الفكره ونقولكم تبدعوا في الحشوه كيف ما بغيتو. انا درت معاهم خليتهم يتشحروا وزدت عليهم شويه ديال الكفته. اما بالنسبه للعجينه فالعجينه ديال الملوي عادي فيها غير الفورص والفينو، شويه ديال الفينو شويه ديال الفورص ومليحه وكنعجنوها بالماء. غير هي العجينه ديالو كيخصها تكون مطلوقه مرخيه مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا. انا سبق لي عجنتها وخليتها ارتاحت مزيان تقريبا واحد ساعه بحال هكا، كل ساعه الا تقريبا غطيتها بواحد البلاستيكه وخليتها ارتاحت مزيان باش تعاوني منين كنت كنعمرو. هنايا جيت هكايا كيف كنقولوا بوقتها كتضحكني هذا بوقتها. المهم كنفرقوا العجينه بحال هكايا وكنعاودو نغطيوها واحد شويه بيد ما كتشحر لينا الحشوه ديالنا وكطيب لينا ديك الكفته مع البصله والفلفله وقعد كنجيو وباش غادي نعمروهم. انتم هنا كنوريكم الحشوه كيفاش جات. عرفتوا هاد الحشوه هادي راه نصها كليتو غير هكاك بلا ما والو، نصها كليتو. دابا غادي نجي نبقى نطلق الكراسات ديالي. الطريقه ديالو سهله، غير هي كيف قلت لكم خص العجينه تكون مطلوقه مزيان يعني باش تعطيكم الطوع في الخدمه وتعاونكم، وحتى هو فاش كيطيب كيجي مقرمش وما كيجيش يعني قاصح ولا مدقق من الداخل، كيجي طايب وكيجي مقرمش كتجي زوينه العجينه ديالو. كتشوفوا هنا كنطلقوا بالزيت، غادي نطلقوا غير بالزيت وغادي نعمر الاولى بحال هكا كندير الحشوه في الوسط وكنجمعوا الملوي ديالنا عادي كنربعوه كيف ما كنديروا الملوي عادي. غير هو غادي نديروا وحده في وسط وحده. هذه الاولى كنديروا في وسط الحشوه وكنحاول ندير شويه ديال ديك المريقه ديال ديك الحشوه في الجناب هكا باش كتجي يعني ما تجيش العجينه تجي شويه نسمه، سمحولي. المهم غادي نتني بحال هكايا على 4 وهذيك الجهه اللي تنيتها يعني الجهه اللي سديت فيها هي اللي غادي تجي في الوسط ديال الملويه الثانيه. المهم الفيديو راه شارح نفسه ما نشرحو انا. غير هو هذيك الورقه الثانيه فاش كنديروها كنحاولوا نرققوها من الجناب ونخليو شويه الوسطاني الوسط ديالها شويه يكون ما رقيقش بزاف باش هكا ما يطرطقش لينا الملوي. غادي نعاود نجمع ودائما هذيك اللي كانت الجهه اللي كنسدو فيها الملويه هي في الوجه ديال الاخرى. المهم انا هادشي هذا كنشارككم اللي هما يعني عاد كيتعلموا بحالي يلا كنتعلموا يلا كنعرفوا حاجه بحاجه. اما الناس اللي عارفين هادشي تبارك الله عليهم وكيبدعوا فيه تبارك الله عليكم. انا يعني كنشارك مع البنات اللي هما عاد كيتعلموا بحالي واللي عاد يعني كيجيبوا هادشي هذا. المهم غادي نعاود نشارك معكم واحده اخرى. كنشد الكويره كنطلقها مزيان واخا تقطع
وقع لكم العجينه ولا هذا ماشي مشكل، حيتاش غنعاودو نجمعوها بوحده اخرى. كندير الحشوه وكنعاود نطلق وغادي نعاود نشدها وحده فوق، يعني جهه كنقلب جهه على جهه وكنعاود ندير لها بحال المربع الملوي ديالنا العادي. وعاد كنعاود نشد وحده اخرى ونعاود نطلقها. انا هنايا راه سميتو طلقتها ونسيت، يعني نسيت ما درتش فيها اخرى، صافي هي دي عمرتها حتى ساعه اختها حتى نعاود سميتو حتى نعاود نطلق لهم وحدين اخرين ونجمعهم فيهم. المهم البنات هنايا بغيت نزيد له شويه ديال الزبده، حتى الزبده كتعاون في الطوراق وكتعطي واحد القرمشه زوينه حتى هي الملوي. فهنايا هذا درت ليه الزبده غير ديك وحده مسكينه اللي منعات ليا ما درتها لهاش، هما باقي الاخرين كلهم يعني درت لهم الزبده. والسر ديالو صراحه في هذاك الطوراق النيت ديال باش كيجي مورق وما كيجيش معجن من الداخل هي الزبده زادتو واحد الاضافه زوينه وخلاتو كيجي واخا كيطيب وكيكون معمر كيبان لكم واقع على ورقه وكله طايب ومقرمل. وعاودتو ويستحق التجربه. هذه ماما كدير لينا في رمضان دائما، في رمضان هذا ضروري عندنا في الطبله ديال الفطور. عندنا هذا والحريره في الطبله ديال رمضان صافي كحالت علينا مع بابا. كنضحك معكم كيعجبو مسكين هاد المرياده ديال الكفته صراحه كيجي زوين والله الا كيستحق التجربه. المهم انا نكمل الكميه اللي عندي ونعاود نرجع معكم. من بعد ما كملت الكميه ديالي كنحط البلاطه اللي كتدخل الفران، خصنا نكونوا مفرشين لها يعني بابي كويسون ولا الورق الخبز ما كيسميوه، المهم بابي كويسون. كنشدو كنطلقوهم عليهم على اللاطه اللي غتدخلنا الفران وكندهنوهم مزيان بالزبده. غيديروا في بالكم حطوا حداكم واحد الموصه ديال الزبده حيت واخا غيكونوا في وسط الفران مره ندهنوا عليهم وغادي نحطوهم في الفران على درجه حراره 150 دار يعني قليله بزاف باش يطيبوا لينا من الداخل مزيان ويتحمروا لينا مزيان ولا بنانين. وهذا هو الشكل النهائي ديال الملوي ديالي. نتمنى يكون عجبكم وتكون عجبتكم الوصفه وتجربوها وبالصحه والراحه. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. خليكم على خير، السلام عليكم.